أوغاريت، اسم لا يردد كثيرا في كتب التاريخ. مدينة صغيرة على هامش الخرائط الحديثة، لكنها غيرت العالم. قبل أن نكتب القوانين، قبل أن ندون العقائد، قبل أن تسجل أسماء الملوك والآلهة، كان الإنسان يتكلم لكنه لا يكتب. الذاكرة كانت شفوية والكلمة تموت مع صاحبها، إلى أن حدث شيء غير مجرى التاريخ. في هذا المكان، على هذا الساحل بين البحر والصحراء، ولدت الحروف. مرحبا بك في دارك سايد عربي، حيث نكشف ما لا يريدونك أن تعرفه. أغاريت أو أوغاريت تم الاستناد على رقيم اكتشف في إبلا، مملكة إيبلا، لمعرفة اسم المملكة، وهي أوغارو، التي معناها الحقل باللغة الأكادية. لم تكن في قلب إمبراطورية، ولم تكن عاصمة جيش. كانت في المنتصف بين البحر والصحراء، بين الشرق والغرب، بين القوافل والسفن. وهذا الموقع لم يكن صدفة، على الساحل الشرقي للبحر المتوسط، في شمال ما نعرفه اليوم بسوريا. هي مملكة قديمة في سوريا، كشفت أنقاضها في تل أثري يدعى رأس شمرة، وكذلك في رأس ابن هاني، تابعة لمحافظة اللاذقية، وتقع على مسافة 12 كيلومتر إلى الشمال من مدينة اللاذقية، على ساحل البحر الأبيض المتوسط. بنيت قبل 6000 سنة قبل الميلاد. مدينة صغيرة، لكنها كانت ترى العالم كله. مجرد تل ترابية صامت، لا يوحي بشيء. لكن تحت هذا التراب كانت مدفونة أخطر فكرة في تاريخ الإنسان. في القرن 14 قبل الميلاد، حوالي 1400 سنة قبل الميلاد، كانت أوغاريت مدينة مينائية مزدهرة. السفن لا تتوقف واللغات لا تنتهي. هنا مر تجار من مصر، وحكماء من بلاد الرافدين، ومبعوثون من الأناضول، وبحارة من جزر المتوسط. كل واحد منهم يتكلم لغة مختلفة، كل واحد منهم يحمل قصة مختلفة، لكن المدينة كانت تفهمهم جميعا. في أوغاريت لم تكن اللغة حاجزا، كانت تحديا فرضته الجغرافيا، وفرضه البحر، وفرضته التجارة. وهنا بدأ السؤال الخطير: كيف نكتب كل هذا؟ كيف نحفظ الكلمات من الضياع؟ وكيف ننقل الفكرة من جيل إلى جيل؟ ما الذي يمكن أن يجمع كل هذه الأصوات في نظام واحد؟ الجواب: لم يكن إمبراطورية، لم يكن سيفاً، كان حروفاً. أوغاريت لم تكن مجرد مدينة، كانت مختبراً بشرياً. وهنا بدأت نهضة لغوية لم تكن عابرة، نهضة غيرت طريقة تفكير الإنسان قبل أن يعرف أنه غير العالم.
قبل أوغاريت كان الإنسان يكتب رموزاً ليس حروفاً. في بلاد الرافدين كانت هناك المسمارية، نظام رموز معقد يحتاج آلاف الرموز لحرف واحد. في مصر القديمة كان هناك الهيروغليفية، أيقونات تقرأ لكنها ليست كتابة أبجدية. لم يكن هناك خط يفهمه الجميع بسهولة، وحتى لو كتبت كلمة لصديق في مدينة بعيدة كان من الصعب قراءتها دون تدريب طويل. اكتشاف أوغاريت كان ذلك في سنة 1928 حين بدأت بعثة التنقيب الفرنسية في موقع رأس شمرة. كان العالم يظن أنهم سيجدون مجرد أطلال مدينة قديمة، لكن ما وجدوه غير كل شيء. وجدوا ألواحاً طينية مليئة بنقوش غير مفهومة، تبدو منظمة لكنها ليست رموزاً بل حروف. هذه ليست كتابة مصورة ولا رموز مبعثرة، هذه أبجدية حقيقية تتكون من 30 حرفاً تمثل الأصوات تماماً كما نفعل نحن اليوم. الأبجدية ليست مجرد حروف على لوح طيني، إنها تغيير شامل في طريقة تفكير الإنسان. قبلها تحتاج لوقت طويل لتعلم كل رمز، تحتاج مدرسين، تحتاج تدريب. بعدها كل صوت له حرف، يمكن لأي شخص أن يتعلمها بسرعة. يمكن تدوين الكلام الشفهي وتحويله إلى كتابة حقيقية. هذا يعني لا مزيد من الصور المعقدة ولا آلاف الرموز، بل حروف يمكن نطقها. أوغاريت لم تبق في شمال سوريا وحدها، كان لها فضل في الأبجدية الفينيقية التي أثرت على الأبجدية الإغريقية، التي أثرت على الأبجدية اللاتينية، والتي أثرت على الأبجدية العربية. كل حرف تقرأه له صلة بهذه المدينة القديمة. مهما اختلفت لغتك فجذورها ترجع إلى هنا. هذه ليست قصة أو نظريات، بل حقائق مثبتة في آلاف الألواح. هناك ما يعرف بأبجدية أوغاريتية، أكثر من 5000 لوح طينية، مكتبات كاملة في المدينة. علماء اللغة مثل العالم الألماني هنري هيرمان باور والعالم الفرنسي إدوارد بول دورم والعالم شارل غابرييل فيرولود وآخرون كثيرون قاموا بفك رموز اللغة الأوغاريتية، أقدم أبجدية في ثلاثينيات القرن العشرين. قاموا بتحليل النصوص وترسيم الحروف. كل حرف يتبع نظاماً صوتياً يمكننا تطبيقه حتى اليوم. ورغم أهميتها العظيمة، أوغاريت اختفت. انهيارها جاء مع قدوم شعوب البحر وغزوات متلاحقة. سنة 1185 قبل الميلاد مدن عديدة سقطت، لكن أبجديتها بقيت في الذاكرة. اليوم تبقى أوغاريت لوحاً في التاريخ، لا حجراً في الأرض.
إنها ليست مجرد مدينة قديمة. أوغاريت ميلاد الكلمة. إنها المكان الذي جعلنا نكتب، نفكر، نتذكر. ربما لا تكون عظيمة في الأحجام، لكنها عظيمة في المعنى. ومن يحكم التاريخ فهو الذي يكتب الكلمات. هذه هي أوغاريت، أرض الحروف الأولى. إذا كنت من عشاق الغموض، اشترك في القناة وكن جزءاً من عائلة الغموض، فالقادم أكثر غموضاً مما تتوقع.